السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، من قناة كل شوي قراءة أفلام، تعليم، مسلسلات. اليوم عندنا فقرة على هذا البرنامج مالتنا الجميل تعليم. اي انا لاحظت شغلة هنا بالسويد تصير، هي هنا ما عندنا احنا راوترات ولا هاي، ولا نكلمك على الجيران ولا هاي. احنا هنا شركات عامة نكنك عليها وخلاص، نجيب اجهزة تقوي الشبكة بالبيوت وخلاص. هاي عندنا احنا بالسويد. اي هسه اعلمكم طريقة، اذا هسه حبدي بالطريقة، يعني هاي ما نحتاجها، هاي ما نحتاجها. تجي للدخول، دخل. هاي احنا هيك يطلع لنا. ليش؟ سبب واحد، هاي ما تشتغل الصفحة، يطلع لنا مال ماسنجر، فحص الاتصال، افتح متصفح حلوي بال، يعني اقروها انتو. تم فصل، تطلع لكم لعبة كلش حلوة، روحوها. اي sorry، وقفنا، انا مخلصها خاتمها اللعبة هسه. المهم احنا شنو رابط هذا الموضوع؟ يلزم تسجيل دخولنا، جرى فحص الجودة، الاتصال بالإنترنت، تسجيل الدخول. ما تطلع لنا علامة الماسنجر هنا، مثل ما تدرون قلت لكم اني نطلع من هذا، طلع لنا علامة الماسنجر، دخول. بقى هسه حتطلع لنا هاي الصفحة. احنا نكتب شنو؟ اول شي هاي، وبعدين هاي. لا، ظليت ابحوش ابحوش، ما كانت تتصل، مسحت، قلت نجرب والله ايميلي فوق جوا، جربته ما يصير. انا ما اقدر اكتب الرمز السري. اي اتصلت، سوت هيجي. هيجي مثل الواقع، تطلع عنا هيجي، لان احنا شركات. بالاخير بس تروح هاي علامة الماسنجر، يلا. خلينا نطلع بالله نجرب تجربة. واو، وين صار؟ نخاف والله على الهاي. لا تنسون تشتركون بالقناة هذه، العفو. لا تنسون تشتركون بالقناة وال like وال subscribe، وهسه أعلمكم. هذا ال like الصغير، هذا الخط الصغير هنا، أنا كل شيء هنا. أنا شوفوا شوفوا شوفوا، يلا إن شاء الله يعجبكم هذا الفيديو من قناة.